في عنا هيدا the slowest corner. بنرجع الكورنر اللي بعده البيت انتري، فيك تفوت على البيت من هون. هيدا اهم ايفنت بالملبورن كالندر. اذا بدك تيجي على ملبورن، اذا فيك تضلك بعد شي كم يوم بنظبط لك تيكت طلع على البيت ستوبس، هول البيتس، وهيدي الرولكس جراند بري. جود مورنينج ملبورن. بنهار التاسع عملوا لي سربريز الشباب. جوزيف اجا اخذني بالسياره، شفتها بفرانكفورت هيدي الصيفيه، وما عرفت انه بعد في منها صار بالعالم. اتس 100% الكتريك اي ام جي، صاروخ طياره، يعني ناقصها جوانح بتطير. وانا وين واقف على الحلبة تبع جراند بري تبع ملبورن، يلي هلا جمعة الجاي نهار الاحد السيارات رح تقطع من هون فورمولا 1 250 كيلومتر بالساعة. الفرستريشن انه بالسيارة ممنوع نمشي اكثر من 40 لانه كل العالم عم تشتغل. جوزيف ثانك يو. عرفكم على جوزيف؟ اهلا وسهلا انتوني. صار لك هون قديش؟ صار لي 20 سنة هون. الاصل بيت حداد بن علي، وبشتغل مع مرسيدس بنز، ومبسوطين كثير بمجيتك، ويا ريت بتضل بعد كم نهار. هاي Welcome to Melbourne. صار من رحمة من بشري، عيش باستراليا كل حياتي. جود مورنينج عن جديد. والسربرايز انا رايح على سيدني. ركبت اخر دقيقه، ما كانت بالبلان، ما كانت بالمحسوب، وعلى اساس ب4 الشهر برجع على بيروت. جددت من 4 ل 12 الشهر، رح روح 4 ايام على سيدني، رح جرب ابرم قد ما بقدر، رح اعمل قد ما بقدر اكتشافات، والتقى فيكم كلكم سوا، وارجع على ملبورن لان مجبور ارجع بطيارتي من هون على بيروت. مشوار ببلش هلا سوبر اكسايتد. الساعه 12 الظهر بدي ساعه ونص بصير بسيدني، وحده ورا وحده ورا وحده ل4 ايام. Let's do it. بعتقد بطل سر، بحب المطار، بحب الطياره، حتى لو انترنال فلايت واحد لازم يكون بس نص ساعه قبل الوقت، انا بيجي قبل بساعتين. فهيك عم ببرم، لقيت محل اسمه مافن بريك، سخنت لي اياهم شوي. نايس. واو very nice. very nice. منه لبناني، بس قاعد بالمطار من هون من ملبورن على سيدني. مافن كوفي، تمشي هيك سريع على الاجواء كول. عم بعيطولي. جود باي ملبورن، رح اشتاق لكم كثير. يلا سيدني هير اي كوم. ما بعتقد رح تصدقوا انه صارت الساعة 3 وبعدني اكلت بس هول المفن الصغار. لا هيدي مش صايرة معي قبل. 3 بعد الظهر وصلنا على سيدني، واول شغلة بدي اعملها اني اكل شي طيب، اكيد لبناني. اهلا بالدكتور، اهلا حبيب قلبي، اهلا وسهلا فيك، شرفني. لازم عرفكم على كارمن صديقة العائلة، كانت تيجي لعندي تعمل لي الدروس الخصوصية بالبيت. ساعة كان عمري 5 سنين، يا حي هون بسيدني، واجت تستقبلنا على المطار. سو لافينج ات. ثانك يو. بشوفتك انثوني انا ربحان $1 مليون، وحياة شو بدي اقول لك، الله والعذراء والمسيح انت هلا $1 مليون. هلا يا انثوني ما راح هلا لحق لي
ما رح خليك تنام قبل الساعة 12 كمان، ما الساعة 11، الساعة 12 إذا الله بيريد. رح برمك اليوم سدني، نص سدني إذا الله بيريد. حبيب قلبي يا أنتوني، $1,000,000 ربحان أنا يا شباب بشرفي. طرابلس هون، يعني بده يجي يشتري او ياكل شيء ويفكر حاله بطرابلس يجي على كمبا، باب التبانه كمان، وباب التبانه وباب الرمل والضنيه والمينا وجبل محسن وصغرتها كمان. كمال أحمد، قلنا بأستراليا حوالي 31 سنة. أنا من شمال لبنان، من ضيعة اسمها بشتودار بجود البترون. نحن موجودين هلا بمحامس مراد بمنطقة لاكمبا على بانش مراد. أخصائيين بالقهوة وبالمكسرات، بلاس عنا كل أنواع الدراي فروت، وعنا أنواع شوكولات من لبنان من سوشي. عبد القادر المراد، جيت لهون بال89 وفتحت محل هون جوا قهوة يعني. بعدين انتقلنا الحمد لله لهون سنة 2007، والحمد لله القهوة كم مثل قهوة، قاعدة قهوة في العالم، واسأل عنها وشوف. من اوضه لاوضه بتوصلوا على اوضه مسكره فيها بقلبها كيس بن. الريحه هون شو بدي اقول لكم، بتطلعكم على القمر وبتردكم. ريحه كتير قويه كتير حلوه اوف فريش كوفي يلي نحن بتذكرنا بلبنان وبالضيعه بلبنان. يمكن كل عالم بالعالم بتحزت شيء، بس هيك رجعتني على الضيعه، على قعده تحت العريشه على العنزوقه وركوه القهوه تبع ستي. هيدا كاجو كريكري، شو عشته. وهيدا كريكري بذكرني بالصف. ما بعرف ليش كنا نحن وصغار نحب نقرش كريكري بالصف. هاي فريش كرانشي exactly what you need. اهلا وسهلا فيكم بلبنان. حلقه جديده بتبلش من شارع مكتوب بالعربي على الحيطان اكثر ما مكتوب بالانجليزي. استحليت ساندويش شاورما يعني، ولا هي من هيك ورا الكوع. Well, my name is Ismail Al-Sheikh. I'm from Lebanon, Beroyal. This is we specialize in shawarma here in Green Acre. We're called Mr. Shawarma. We have authentic Arabian cuisine. اول شغله اكلتها بسيدني هي شاورما. شاورما على لبناني 100%. لحمه جوسي، قرشه الكبيسه، شويه بندوره، صاج من برا، خبزه لبنانيه، تراتور اسيدك اند ليموني. تاخد العقل عن جد الاخوات. I love it. لبنان ولا راح ولا اجا. بتحسوا حالكم
بطرابلس او بحيالله سوبر ماركت بلبنان. عندكم الفول، الحمص، البهارات، كل شيء له علاقه بلبنان. لقيت حلاوه، لقيت ملوخيه، ورق عنب، كل شيء، مربيات، براندز، لك حتى في بيكون يلي بيستحلي كعكه عصرونيه مع بيكون وسماق وزعتر موجود. ويعني اهلا وسهلا فيك باستراليا بسيدني، ونورت خي انتوني حبيب قلبي. أنا من طرابلس، صار لي شهرين هون، بدي ذوقك الفيلادلفيا اليوم والفاهيتا. على طول متابعه، بشهين الأكل، بشهين الطريقة اللي بياكل فيها والمحلات اللي بيروح عليها. عندنا فاهيتا، عندنا فيلادلفيا، عندنا كريسبي، عندنا سنيتسو، عندنا بريكفاست، هلا حيكون عندنا قراغير عن جديد. ستريت فود ساندويتش على الطريقه اللبنانيه. احمد صار له هون بس شهرين، جايه معه الطريقه اللي اللبنانيه بياكلوا فيها. عم نحكي عن لحمه، مايونيز، خبزه طريه، جبنه كتير. ساندويتش فيلادلفيا على اصوله، خبزته عظيمه، مفضه من جوا، لحمته كتير طريه مثل كل لحمه باستراليا، جبنه، مايونيز كتير. ستريت فود without borders. وصلت على محل شوي هيك تراب، مثل كانه في بنكرز، كان في جيش، كله حديد قديم، البيلدينجز مرقمين، ما بعرف كيف جوجل مابس وصلنا لهون، وبعدين عم نبرم على الباب بس. عندي انترفيو هلا على ويت سكويد رو راديو، فهيك نشوف. كله مقفل حديد. واو، ليتس سي. وعم بتشتي. لقيت شيء؟ هوت 23. Hello. I watch Anthony's videos. You take me to the mountains, you take me down to the south, you take me to the beaches, and I want to bring you because you're exposing Lebanon, who we are and what we are made of, and the talent and the skills that we have, and the produce that we have we can take to the whole world. Let's go back to why you started no garlic, no onions, and what inspired you to get to this point today. Probably several things, and let me start with the simplest one, because in my humble opinion, Lebanon is أحلى بلد بالعالم, so the most beautiful country on earth. So accordingly, I want to spread the word, inform everyone on earth what is Lebanon, who is Lebanon, and Lebanon is much more than what the news tells you, and the news only tells you negative things. How is the Australians outside can help Lebanon? Is it that we go back and grow our own thing? Should we all start going back? Because there's 19 million of us out here. How can we support us from the outside in? Can I tell you things the simplest way possible? Just do not forget your heritage, do not forget your roots, do not forget your country, and this is how you're helping. You're helping when you don't say, I don't want to speak Arabic anymore. You're helping when you're not forgetting your roots and thinking that whatever country you are part of today is your new life and your new world. You cannot forget your mom, you cannot forget your dad, you cannot forget your blood. So why would you forget your country? So accordingly, when we all agree, us 18 million plus Lebanese around the world, that we won't forget our roots and our heritage and we love our country, this is where we start helping. And then millions of ideas pop up. Thank you so much, Anthony. Thank you for having me. Thank you so much for coming. You have no idea. I'm bursting inside of excitement. You're inviting me in 1 year from now. 100%. And in 1 year we're gonna speak Arabic. Okay. You have a challenge to do. You have a challenge to do. Okay. Deal. Thank you so Happy. much. Thank you so much, man. Amazing interview. You're beautiful, amazing. man. You're beautiful. Amazing. Thank you so much, man. Let's spread the word. Too bad it's raining. About but Lebanon and the Lebanese 100%, culture and society. 100%. واللبنانية مولعينا وين ما كان. أنت من وين؟ Wait. You know what? Yeah. لبنان أحلى بلد بالعالم. الله. خليل ابراهيم اسمي، من طرابلس جبل محسن.
جينا من 40 سنة على استراليا، و ب 82 اشتغلنا بالحلو، وهيدي المصلحة تبعتنا إنها 40 سنة بالمصلحة هون نشتغل حلو. وبحب لبنان، بصمة، ورد الشام، نمورة، بورما، بلورية، بقلاوة، كاجو، بقلاوة بجوز، بقلاوة بجوز، بقلاوة بفستق، عش البلبل، بقاج على الصبع. وبكرة بتشوف القرش كيف. فستق، جوز، لوز، كاجو. سويتنس خفيفة، قرشة لذيذة. أنا اسمي ناصر ضياء من لبنان، صار لي 30 سنة عايش برا، 25 سنة بنيوزيلاند و5 سنين هلا بأستراليا. اسمي عودة ديوب من لبنان، من الكورة، من ضيعة دور الهواء. جيت على استراليا من سنة 1989. بلشنا بالشغل العمار، وهلا صار لي تقريبا سنة ونص باخذ مطعم مسايا. والحمد لله كتر خير الله، يعني بوجود الجالية اللبنانية نحن هون بنكبر، وبوجود المحبين. من بعد نهار كتير طويل وصلت على الاوتيل. اوضه حلوه كتير بالطابق العاشر مع فيو وراي. كتير ناطر بكره على بكره اوعى تشوف المطار، البور والبحر قدامي. نهار بياخد العائل سيدني داي 1 اوت اوف 4، 3 4 خميس جمعه سبت اوت اوف 5. بيخلصوا هلا. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالفيديو، ونلتقى بكره. ثانك يو اند جود نايت.